الحبيب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم مع ما كان عليه من الهيبة والجلال والوقار والسكينة، إلا أنه كان ألوفاً مألوفاً لطيفاً. من ذلك أنه كان يمازح الناس، يمازح الكبير والصغير، ويمازح مختلف أصحابه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فالمزاح سنة من سنن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. علمنا رسول الله أن المزاح ينبغي أن يكون بدون كذب، بدون غيبة، بلا استهزاء، بلا سخرية، أحيانا حتى يكون سخرية بالدين. أن ننتبه إلى التعامل مع من نمزح معه. ينبغي في المزاح أن ننتبه إلى الزمان المناسب، المكان المناسب. هذه الضوابط إذا انتبهنا منها كان مزاحنا هذا سنة من سنن النبي صلى الله عليه وسلم ننال عليه الأجر. من أهم هذه الضوابط مسألة ترويع المسلم. النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجل خبأ نعال صاحبه، فخرج الرجل يبحث عن نعاله، فقال رسول الله: من روع مسلما روعه الله يوم القيامة. في رواية: من روع مؤمنا لم يؤمن الله روعته يوم القيامة. فأي فكرة فيها ترويع للمسلم، ما نسميه نحن اليوم المقالب، بعض الناس يستخدم مقالب مزحات شديدة يمكن نسميها المزح الثقيل. هذه قد تسبب للإنسان مشكلة، قد تسبب له مشكلة صحية، قد تسبب له مشكلة نفسية. فينبغي لنا أن ننتبه من الحذر من ترويع المسلم. النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يكن من أهل الصلف والجفاء، بل كان من أهل الأخلاق والصفاء. كانت له مزحات لطيفة مع أصحابه. كان هناك رجل دميم المنظر يأتي من البادية يبيع بعض البضائع في السوق. خرج النبي صلى الله عليه وسلم مرة فوجده، اسمه زاهر، فوجده فجاء من ورائه فأغمض عينه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وقال: من يشتري هذا العبد؟ من يشتري هذا العبد؟ فأحس الرجل بأنه رسول الله لأنه شم رائحته، فقال: يا رسول الله إذا تجدني كاسدا، يعني ما لي قيمة ولا لي ثمن. فقال أنه النبي صلى الله عليه وسلم: بل أنت عند الله لست بكاسد يا زاهر. من المزحات اللطيفة من النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: جاءه رجل فقال: يا رسول الله احملني، يعني احملني على الدابة. قال: نحملك على ولد الناقة. قال: يا رسول الله وما يكون ولد الناقة؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أوليس الناقة تلد الجمل؟ سنحملك على جمل كبير، كل جمل لابد يكون ولد ناقة. هذه اللفتات الجميلة من الحبيب صلى الله عليه وسلم تكسر الحاجز، لأن بعض الصحابة كان عنده هيبة شديدة، فالنبي صلى الله عليه وسلم يكسر الحاجز للتعليم، للتربية، للفائدة بهذه المزحات اللطيفة منه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. من استخدام النبي صلى الله عليه وسلم الملاطفة والمزاح في التربية أنه في مرة من المرات وجد الصحابي خوات بن جبير، هذا صحابي شاب، خرج فوجد نساء في خيمة، فلبس حلته ودخل يتكلم مع النساء، فخرج من عندهم، فرآه النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فتبسم وقال: ما تصنع يا خوات؟ قال: يا رسول الله كان لي بعير شرد وأنا أبحث عنه. فتبسم وضحك النبي صلى الله عليه وسلم، ثم مشى فلقيه في الطريق فقال له: كيف فعل شراد بعيرك يا خوات؟ ثم لقيه مرة ثانية فسأله: كيف فعل شراد بعيرك يا خوات؟ والنبي صلى الله عليه وسلم يضحك. يقول خوات: دخلت يوما المسجد فإذا رسول الله، فعلمت أنه سيسألني، فأحرمت بالصلاة فصلى رسول الله، ثم طولت في صلاة، قال: خففت صلاتي وقلت والله لا أعترف لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فضحك رسول الله وقال: ما فعل بعيرك يا خوات؟ وقلت: يا رسول الله والله ما عندي بعير شرد، ولكن كان من أمري كذا فكذا. قال: فتبسم صلى الله عليه وسلم، ولكن خرج هذا الداء من قلب هذا الرجل الذي كان يحب أن يتتبع مجالس النساء. مزح النبي صلى الله عليه وسلم مع الطفل الصغير. يقول لنا محمود بن الربيع: كنت عمري 5 سنين، فأذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم مج مجة في وجهي، كان ماء في فم النبي صلى الله عليه وسلم، فمجه في وجه هذا الغلام، حتى يقول الصحابة أن هذا الغلام صار بعد ذلك من النبغاء بسبب هذه المجة التي مجها فيه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم.
جاءت امرأة عجوز إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم تقول: يا رسول الله ادعو الله أن يدخلني الجنة. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة عجوز. فولت المرأة وهي حزينة، فدعاها صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، قال: إن الله يردكن أبكارا، يعني أنه ما في حرمة تدخل الجنة وهي عجوز. من مزحات النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه جاء إلى بيت بنت فاطمة وكان بينها خصومة مع الإمام علي، فقال لها: أين زوجك؟ قالت: خرج. فخرج رسول الله يبحث عنه فوجده نائم في التراب في المسجد وقد أثر التراب على جسده، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم يحركه وهو يتبسم ويقول له: قم أبا تراب، قم أبا تراب. يقول الإمام علي: فكان أحب الألقاب إلي هذا، أن لقبه النبي صلى الله عليه وسلم بأبي تراب. هذه الملاطفات التي فتحت للنبي صلى الله عليه وسلم القلوب التي حوله، هذه المزحات الجميلة التي فعلا يمكن أن نعتبرها سبب من أسباب الخير، وهي سنة من سنن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ينبغي لنا أن نلاحظ الملاحظة هذه، أننا يمكن أن نمزح بقصد حسن وبأسلوب حسن، فنكون متابعين لجد الحسن النبي الحسن صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فحتى مزاحنا يكون من قول الله: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.